ونحافظوا على البلاد، وكل اللي يمس تونس واللي يمس بلاره واللي يمس واحد وكذا يمس تونس الكل. تبقينا اتكلم على حقك يا زواري، اتكلم يا اللي كنت تقول ما تخافش، تتكلم على حقك. هذه دولة القانون والناس معاك، ويكذب عليك حتى الحاكم معاك، لانه حتى الحاكم ماله الزواري وماله عنه اخواته يخدموا معاكم ويساهموا مع الكذاب. يا عباد ربي، راهو حرام، راهو حرام، راهو حرام. قاس قاس première classe، وعبد الرحمن زبير première classe 26000 ولا 18000. قالوا لي يجب تعمل réservation وتعمل ال tampon في ال retour. المشكلة وين؟ نهار 4 ديسمبر كلها ولات تابعه على الاتحاد. خماج هذوك ولا الشعب كله معاهم يدافع عليهم. ها نتفرجوا في الاتحاد باش يعمل. علاش؟ جاه ربي، علاش عملناك؟ علاش عملناك؟ علاش؟ كيما بشر، علاش؟ وين كان الاتحاد؟ وين كان وقت 300 شهيد موت في الواحد؟ فين كان؟ عامل وقفه احتجاجية. علاش؟ علاش؟ ايش عملناه؟ يرحم والديك، ما تدخلوش فيها الاسلام وما تدخلوش فيها السلفية، وما تدخلوش على نوم السلفية. لا فما لا سلفية، ما عبد الرحمن زبير سلفي. توا ما خصكم كان مش تقولوا مش يفجروا ال train السلفيين. توا يزيهم اللعب على الوطن الحساس، ما تلعبوش بمصالح تونس. تونس اعلى منك وتونس اشرف من كل كلب يوصل باش يلعب على الوطن الحساس. يزيهم السلفيين ويزيهم اللغة هذه. السلفي ماله وين خونا، ماله وين خونا، ويزيهم بلا حديث نتاعكم. هاي يحكيكم وكاو. السلفيين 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 السلفيين، les salafistes، les salafistes، les salafistes، les salafistes مش يفرقوا، les salafistes مش يفجروا، les salafistes الشعابي، les salafistes ارهابيين. يعني عبد الرحمن سبير لاني نهضوي لاني سلفي، اما ندافع على ديني. يزيونا من لغة الارهاب، يزيونا من لغة الارهاب يا ودي. الشعب الصومالي، الشعب الصومالي والتونسي المزمر الصومالي هو اللي ماشي فاهم. يا ودي خلونا نحبوا بعضنا، يا ولدي خلونا نحبوا بعضنا ونسونا باللغة نتاع الارهاب. بجاه ربي ما عادش تلعبوا اللعب هذايا. ما فماش منها، ما فماش منها. لا لاباس عليه، جينا من هنا فما شيء. جينا من الحمام لهنا فما شيء. هما سلفيين اللي يسوقوا سلفيين. خذيت شوري من 10 ولا نلوح الشيخ من 10 هناك. الشيخ تاع الشيخ تمسك عليهم.